حق الجار كاملا مجروحا حقه الإكرام حاضرا أوراق عندك ممضوحا تغفر الجلاد تستر العورات إن بدا مفضوحا علمك يقضو إن أتى جهلا فليكن مسموحا إن حق الجار حينما يكفو كنت من مذبوحا هكذا يرجو سيد العظماء أملا مفتوحا سيد العظماء يعطي حق الجار كاملا مشروحا حقه الإكرام حاضرا الله عندك منصوحا تغفر الزلات تكسر العورات إن بدا مفروحا يا علمك يقفو إن أتى جهلا فليكن مسموحا إن حق الجار حينما يكفو كن فمن مفروحا هكذا يرجو سيد الأنصار وعدي
يا دكاتره تسلب الحق من
الكافر ثم أقوى الغافر والصغير اليوم يشرب الكسوات كابرا عن كافر فإذا ما شاف يا ترى ما دا غير شخص جائر فإذا ما شاف يا ترى ما دا غير شخص جائر فخذ الرزق حياتي على عيني يا ابو حي
Come on.
Yeah.
فمد الكاف واسقيها